مساء الخير. للحرية قوافل ولنا خيول تمشي على الماء. القصيدة بعنوان الخيول على الماء تمشي. ألوح لا للوداع فكم لوحتنا المفازات كم سرقتنا الجنازات حتى فقدنا الدليل ولكنني للقاء على هامش العائدين الوح من ديل صبر الطويل الوح للبحر للكاسرات هزائمنا من بعيد يجئنا وفي كل واحده عشره من سنينا وفي كل واحده شمعه زيتها الماء والماء شرفتنا للعبور كما كان بوابه للرحيل الوح للأحمر المتدفق صبحاً وقد خالط الضوء والمستحيل ألوح للسبعماية شمس من الغرب يأتين فاتحة للهواء العليل ونحن على الشرق قتلى ونحن على الشرق نذبح خيل الزمان الجميل ألوح للروح ترجع من غيهب الملح بعد جفاف الى جسدي لاعانق غزه خضراء خضراء مثقله بالخيول وان الخيول على الماء تمشي على الماء تمشي الخيول وامشي وتمشي وامشي كاني تابط ماء اسابق تلك الخيول الوح للارض واحده مثلما البحر والموت والحرب لست احبك يا حرب لست احبك يا حرب اخشى على الورد منك واخشى على الورد اكثر حين اقايض بالنار نفسي فأفقد بوصلتي للحقول ولست ولست وحيدك يا موت لست انا من يفك قيودك من سجنك الأبدي ولست انا من يعري السماء من الغيم كي يقتل النجم في فلوات الذهول ولست انا من يشق عباءة صمتك لست أنا فاسترح لو قليلا من الركض نحو استرح لأعد لأطفالنا خبزهم وأعد لهم ملعبا في الأصيل ألوح للطرقات التي هزمت لونها واستفاقت على الماء كيف نسيناك يا ماء يا ماء كيف نسيناك يا كل شيء من الملح ذاك الذي يحمل السفن الان حتى لعاب حبيباتنا والندى واخضرار العيون اذا اطلقت عشبها في السهول الوح للنصر يفتح لي قلبه لاعالي الجنوب وكل جنوب حبيب يعلمني كيف اتقن فن الصعود من الجرح غضا وفن النزول الوح لي ولكم ايها القابضون على الماء اني رسول الشتات اليكم ومنكم اعود اليه الرسول سناتيك يا بحر سناتيك يا بحر تاهت خطانا قليلا فلا تتعجل عرفنا الطريق اليك سناتي قبيل الصباح بموتين كي نستريح على راحتيك تيك نحن الذين ذبحنا رباك غيابا أنت تعلم كم حاكم بيننا وجدار يعلمنا الموت ألا نكرر أخطاءنا وتعلم أن نعلم أولادنا قصة السندباد لكي يصعدوا في الخيال ولو في الخيال أعالي البحار ونعلم أن هجرناك أكثر مما يجب، نخبئ سرك في زقزقات الحساسين حتى يظل طريا، ونسمع صوتك إذ ننتحب فتذرف موجا علينا ونبكي سفينا عليك، سناتيك يا بحر ان الطريق لنا ولنا ما تساقط من عنب الفاتحين، وما طيرت لك ام الفتوح من القبرات، وما ترك العابرون نجوما على وجنتيك، سناتيك جيلا فجيل فقف ايها البحر قف شامخا لنلوح حتى المدار الاخير بما قد تبقى لنا من صهيل وناتي اليك لكي نتعلم كيف نموت ولا نتنازل عن زرع تل الهوى بالنخيل انا ما اشاء ساحل الأمنيات إلى أفق الشعر يمتد والشعر نصف جنون ونصف هدير وبيني وبين كلام اتفاق على أن نظل بعيدين عن وردة علقت في حروف القصيدة سهوى وأن نستهل أحاسيسنا بالسلام على كأس خمر يعيد الفضاء إلى وعيه ويعيد العصافير من رحله الموت كل شتاء اتفاق على ان نمر على النار من غير ان تتبلل اوراقنا او تسيل على خدها دمعه نقشت حبرها قبلنا نحن ضدان لكننا نلتقي لنفجر وحدتنا كيف لم يسعف الوقت وردتنا ان تكون اختصارا لنا في الكتابه كيف التقينا على هامش الشعر ثم انسحبنا وقد هزمتنا القصيده من غير ما امل للقاء سنكون هناك ونحن هنا وهناك البعيد الذي مر كالسهم منطلقا من نعاس الذرى وهنا حاضر كالغبار ولا واضح غيرنا كم كرهنا اختلاجاتنا وحفرنا لها الف قبر وقبر لنرجع منها اليها اذا ذرت الريح اوراقنا في العزاء سنكون هناك ونحن هنا ولسنا الوحيدين مر الجميع علينا فمر الجبان ومر المحارب مر المسالم مر المشاغب مر القصير الطويل السمين الهزيل فلم سنظل هنا منذ ان وضعتنا الطبيعه كرها على زبد المستحيل وحيدين وحيدين في كل هذا العراء ساحل الامنيات الى شهوه الغيم يمتد امسك قلبي لئلا تفر العصافير من قفص الطل احبس روحي واصنع سدا من الورد حولي لابقى وتبقى الحياه كما شئتها فانا ما اشاء وانا واحد فلتمر الكسور الى صيفها في الهباء الصقر قصيده مهداه الى روح الشهيد غسان كنفاني في ذكراه السابعه والثلاثين تتقاطع الاسماء والاشياء في الزمن المقيد بين فاصلتين وتظل أسئلة على شفة الكلام كأنها فقدت أنوثتها تؤرجحنا معلقة على غصنين. تتقاطع الأسماء والأشياء في الذكرى فيرتجف الرصيف ولا تعود إلى مدائنها خطاك ولا المدائن تهجر العينين. يا صقر كيف تعددت اسماؤنا وصفاتنا كرها وكنا واحدا في الحرب قبل ولاده التطمين والتخمين والافصاح والتضمين والتعويم والتهويم والاقدام والاحجام قبل الشعر كنا واحدا في الحلم بعد الموت صرنا اثنين يا فارس الزمن المقاوم هدنا خذلاننا وتكدست ارواحنا في ساحه التفريط بعدك تائهين على صراط البين ارايت ارواحا تموت ولم تمت اجسادها ارايتنا كم نحن فاشكر يد الغيب التي رفعتك عن اوساخنا ماذا ستكتب لو رايت الناس في الالفين ضاقت عليك الارض ضاقت عليك الارض ام رحبت لكي تسع السماء فتنتقيك لصدرها من نجمه عذراء كنت كتبتها او صاحبتك بعينها البيضاء ذات خنادق فرمت اليك دموعها والناس ينحدرون من عاداتهم فصعدت نحو العين تتقاطع الاسماء والاشياء في فهم المقاصد كيف افرغنا منازلنا واشرعنا نوافذنا ورحنا في خطوط العرض نبحث عن نشيد نستجير به من الامرين يا صقر كيف مضيت تلك غزاله الصحراء تعرض ثديها للبيع تاكل عشب امريكا وتستلقي لقاتلها على الجنبين تختار وجهك في مرايا الأمس لكن الحكايه غير قائلها وإن غزاله الصحراء لم ترجع وما جدعان إلا صوره المرآه في الوجهين يا صقر إن أصابعا بريه كانت تنام على الزناد تدجنت والبندقيه والحياه تحولا ضدين تتقاطع الاسماء والافعال في حمى الضباب فلا نرى تاريخنا ونشك في ابائنا ونشك في زوجاتنا ونشك في ابنائنا ويشك طين بيوتنا فينا وقد خلعت عمائمنا من التاريخ بدرا كي تعيش حنين ويشك وتشك فينا الارض حين نطير الافراح محتفلين ان القدس عاصمه ولم نذكر لمن او اين ونشك في احلامنا اذ كلما امتدت لنا كف لتصفعنا مددنا نحن عشاق السلام لذئبها كفين ونشك في شعرائنا يتساقطون من الضباب على الحروف خزعبلات مسها جن الحداثه لا يرون ولا يراون ونشك في شهدائنا يتقاطع الشهداء بالشهداء هل صعد الحكيم اليك يا غسان في عليائك الابدي ينزف حلمنا نحن الخساره لا يطيق الحر ان يحيا الخساره مرتين هل بابك الضوئي مفتوح لنصعد من حدود الكون هل يستوي الشهداء والعملاء في الزمن الحرام مراره المنفى تعد خيولنا للذبح والمنفى رصيد المفلسين يجرنا من خلفه للبحر والبحر الكبير يخيفنا نحن الذين كتبتنا خناك لا عادت لنا حيفا ولا عدنا ولا شئنا سداد الداي وهذه القصيده مهداه الى المناضل والروائي الفلسطيني رشاد ابو شاور وهي تحمل عنوان يدور الكلام تعالى تكاد تضيء ولو غادر الانبياء حواريها واستقالوا تكاد تضيء ولو علقوا الشهداء على صوت اجراسها والبراق على نون اذانها ثم مالوا تكاد وقد مست النار ثوب الصلاه العتيقه تضيء فسدت نوافذها عن غبار وعضت على حزنها والبقاء احتمال تكاد تضيء فلا هي شرقيه ليعد الغروب لها من جلا صنعته الاساطير قبل انحناء الزمان ولا هي غربيه فالصباح ابنها البكر منذ حبتها السماء رؤاها اذا قيل زيتونه قلت زيتونه الله تلكم وليس على الله امر محال هي القدس هي القدس ظل الحياه الرطيب ومرضعه السرو مذ علق الله سر الصلاه على عودها فهنا ولد الفقراء هنا عبر الانبياء هنا ارتفعت صخره واستقرت جبال هنا اول الغيم اخره وهنا الله ما قال ما قيل عنه وما سيقال هنا جمعت حفنه من ضياء وشاء لها ان تكون هنا خبات مريم سرها وهنا هبط الاتقياء هنا عرج وهنا الحب والحرب والجدب والعشب كل الذي اورثتنا السنون الطوال هنا نحن نحن الذين زرعنا على الليل شمساً، ونحن الذين بذرنا النجوم حقولاً ليرعى الخيال، ونحن الاوائل، اول من سكب الحرف نهراً لتسقى القوافل، اول. من زوج الرمل ماء لتعلو المنازل اول من وطن البدو في الكلمات واول من صير الضوء في غفله البرق ارضا واول من فرش الارض عشبا واول من جعل العشب فاكهه الجائعين واول من سير الجائعين الى الحب جيشا واول من علم الجيش ان السلام قتال تكاد تضيء تكاد تضيء ونحن نكاد نكاد ولكننا لا نكاد كان بغرناطه والصغير يودعها بعد ان غادرتها جياد وضلت جياد هنا الموت هو الموت ياتي لكل انحناء فلا تنحني واسندي قامه الرمح كي يستقيم الى ارزه وانهضي يا بلاد يدور الكلام تعالى تدور القوافي يدور النبيون والارض لعبتنا في الحروب تدور المجرات شكل السماء يدور المياه الهواء الغيوم الطيور تدور النساء الرجال الحرام الحلال كذلك نحن كذلك نحن لنا دورة والحياة انفصال بأقمارها واتصال فيا أيها الفقراء انفضوا حزنكم فيا أيها الفقراء انفضوا حزنكم سأوزع روحي عليكم نشيدا نشيدا وأنثر قلبي وريدا وريدا فأنتم وريث القناطر إن سال شمع الملوك فسالوا. بين ظلي وبيني أول الميتين أنا اخر الميتين انا بين ظلي وبيني سماء رمال اغان طفوله عرس مضى موهنا بين ظلي وبيني قوافل حمراء من شهقات تخط علامه نصر باضلاع اطفالنا الشهداء على الطائرات التي ادمنت قتلنا وتعلمهم كيف يمكن ان يفتحوا للحياه من الموت نافذه للعصافير اجنحه ان يكونوا رسول الرصاص الى الله حيث السماء لنا ولنا الانبياء بين ظلي وبيني ذئاب تجوب براري دمي كلما شب حلم على ضفه الجرح هبت لتنهش من جوعها حلمنا اه غزه ماذا تبقى لنا حين تمطرنا الطائرات فتقطع بين الرجا كفنا والسماء قيل للموت كن فاقام علينا واوكل ذئب عنايته لحمنا اول الميتين انا اخر الميتين انا بين ظلي وبيني طيور تحلق صاعده رعشات لضوء بعيد معاول اشباح تعلن مملكه في الظلام اصابع تحفر في صمتها قبرنا ايها الصاعدون اعيد الحياه الي فان دمي فر مني الى جهه في الضباب وباب يقود لباب لباب لباب, لباب كان المسافه ابعد من طعنه كبلت خطونا ايها الصاعدون اعدوا لنا ما استطعتم اهيلوا علينا النجوم ارجمونا ولا تنظروا خلفكم نحن لسنا هنا بين ظلي وبيني بلاد حدود عواصم اقبيه لانتزاع الخلاخيل من قدمي فكره عجنتها حكايات جداتنا بالطفوله وشم لخارطه في اعالي الذراع شباب وحلم رضعناه حتى ظننا بان بلغنا به رشدنا بيننا صوت ام ارتحال العصافير للذكريات إلى فسحة البرتقال بيافا وشاطئها والمراكب والمنشدين سنرجع يوما إلى حينا كيف أخبر أمي التي رحلت والنوارس في صوتها أن بيتا بنته بحبات لؤلؤها لم يعد بيتنا بين ظلي وبين أبي وهو ما زال في قبره واقفا في انتظار البشاره. كيف اعود اليه واقرا فاتحه لم تعد فتحنا؟ هل اقول هزمنا؟ اقول انتصرنا؟ اقول له النيل ضاع وضاع الفرات وصارت نواقشط في اخر الحلم للقابعين على روحنا سكنا. كيف اخبره اننا حين نمشي اذا ما مشينا نسير الى ضدنا؟ بين ظلي وبيني سؤال وعاصفه قلعت في الطريق خياما سلام علينا وان السلام انتظار وصول الرصاصه قلب المفاوض من تحت طاوله الحكماء سلام علينا وان السلام بروق تعد مخالبها لاقتناص الاجنه من رحم الاشتهاء سلام علينا وان السلام التفاف على ما تقول النوارس للبحر كل مساء وهو حين يكون فما واحدا مقعدا واحدا فهو مدرسه في تعلم انسنه الانحناء سلام علينا نموت ونحيا ونجهل هل نحن نحن وهل خانت الارض حتى نصير على رملها غيرنا ايها الصاعدون اقراوا سوره الفتح لا تنظروا خلفكم نحن لسنا هنا نحن لسنا هنا نحن لسنا هنا شكرا لكم